ايوه، دي بيتكلم عن الشق الوطني. بقول كان دنيانا باقية بعيد، قلوبنا قريبة تحمل الريد، معاكم ديما يا اهل الريد، بحبك يا بلد ويحيد، وحبك انت ناظم وقصيد، وكل ما يوم بتكبر في عيوني تزيد، ماني براي عشقت الطيبة والطيبين، عشقت الكرم ومو تكليف، وبأيدي الضعيف بيلين، عشقت الفي الليالي جفت جنوب، ولا المضاجع ولا الكريم سألين، عشقت الفي المدن ريفك، عشقت الفي قريب وبعيد، عشقتك يا وطن وفيك اللي عشقته كتير، عشقت الفي الشمال نخلة، عشقت الفي الشرق بحرة، وفي أقصى الغرب أهلة، وناس دار فرصة ما حصلة، عشقتك يا وطن وفيك اللي عشقته كتير، جمال ناسك وحنين ناسك وصفاء ناسك وفرح ناسك، وحتى حزنهم اللي بتجيه عنده معاني في التعبير، عشقتك في صفا عاشة، وعشقتك في وجه سيدة، ولما انفاطني ليك تقوم وتسقيك موية من الزير، تقول لك ليك هناك يدوم، عشقتك يا وطن وفيك اللي عشقته كتير، عشقت الأرض والتربال وفي إيده اليمين وأسوق، والحاحاي والنوريق وصوت الساق لما تسوق، وراكوبة بطرف السوق وفيها المهل فارش عروق، عشقت الطاقي والدونكة وجلوس الشاي، ودعاوي الوالدة تحصننا ومعاها نروق، عشقت النيل وموية النيل وضفاف الساحر المعشوق، عشقت القمر لما تبين وتتخبى في وسط السحاب وبروق، وفجأة يفوت يخليها وتبين للناس وتتلفح سياب الذوق، عشقتك يا وطن فيك اللي عشقته كتير، عشقت الحائز الأول ومكانته اللي فيها ما ملحوق، قلوبنا معاه في راحة ونسرح بالخيال لفوق، ونحلق في سما العاشقين، ونرك في جنة الفردوس، تصافينا وتراضينا وتساوينا وتسامينا، ونسأل ربي تاني مزيد، معاه النسمة بتنسم ودنيا الريد بتتبسم، ونشرب من معين كوثر وناكل من صفاه عسل، أنهار جارية في كل حين، عشقتك يا وطن ما أحلى سيرتك في ظلام الغربة لما نهم، وهمومنا معاه بتطول، ونهارنا فيها بيليل، ونحسب في سماه نجم، بقيف أطراك نشي الذكراك يزيل الهم، ويرجع بالخيال لصباك ويترنم، يا وطني العزيز تسلم، يا بلدي العزيز تسلم. فدي كانت عن عشق الوطن يعني.